commentaires. بزاف الناس كيعانيو من ديك البطء في الحركه. اول حاجة ملي كيتمشى شوية كيحس بالالام بزاف، كيتمشى غير كيتمشى شويه، surtout كبار السن. كبار السن هذا المشكل كيكون عندهم، غير كتمشى شوية كيبدا يضروا الركبة ديالو، كيبدا يضروا اسفل الظهر، بطبيعة الحال تماك الغضروف، المفاصل. هنا جبت لكم واحد المكمل غذائي، هذا مخير الناس. ها هو، شوف بعدا اشنو اللي فيه. هذا فيه الجلوكوزامين، فيه الكودروتين. شي انا نوريكم بعدا شنو اللي فيه. فيه الكوندروتين، فيه الجلوكوزامين، فيه عشبه مخلب الشيطان، فيه بسويله. هادو كلهم مهمين جدا. اول حاجة الالام ديال المفاصل، الام ديال الركبة، الام ديال اسفل الظهر. الناس surtout الناس تنعاودو نقولها، غير كيتحرك شوية، غير كيتمشى شوية صافي كيبدا يضرو الالام في الظهر ديالو، في الركبة ديالو، surtout في الغضروف ديالو، كيسمع الطرطيق. هنا غادي يهنيكم هذا المكمل الغذائي. اول حاجة غيهنيكم من داك المسالة ديال الالام، وثانيا حاجة غيسهل عليكم الحركة، غيدير لكم la souplesse. ها هي، قراو معايا، souplesse et mobilité articulaire. شي يعني هذا اش كيدير؟ كيعطيك حركة اسهل، يعني كيسهل لك الحركة اول حاجة بسهولة، وراحة المفاصل. ها هو donc مخير، كنعاودو نقولها حتى الرياضيين، حتى الناس اللي كيترينيو. donc دايرين لكم هذه المسالة هذه ديال هنايا، ديال يعني الرياضيين حتى هما ملي كيدير واحد الحركة ولا شي حاجة ومن بعد كيبدا يضروه رجليه وكيضروه المفاصل ديالو. بطبيعة الحال هذا راه مزيان ليكم، راه مخير. كيجينا من فرنسا، ها انتم كيجي من فرنسا. ها هو donc صراحة هذا انا عجبني لانه كيعطيك واحد la souplesse mobilité ديال articulaire، يعني كيعطيك حركة ساهله، تسهيل الحركة بطبيعة الحال. تقدر تاخذو قبل ما تمشى، قبل ما تمشى مثلا، قبل ما دير واحد الحركة، قبل ما يدير la marche، تاخذو قبل باش يسهل لك الحركة بطبيعة الحال. ها هو، ويعطيك واحد المفاصل قوية. ها هذا اللي بغاة مرحبا.